مرحبا أصدقائي طلاب الصف الثالث. راح نتابع اليوم في آخر درس للوحدة الأولى في مادة الحياة بالجسم. طبعا هيدا هو عبارة عن ديال لاندرما، مو درس هو، إنما هو عبارة عن أسئلة تقييمية للي أخذنا، إنه إذا إحنا فهمانين أو لا. يلا نبدأ مع بعض. ديال لاندرما zaman التقييم. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların önüne D, yanlış olanların önüne Y yazınız. فإذا الجمل اللي عنا في الأسفل إذا كانت صحيحة بنحط لها حرف D وإذا خاطئة بنحط لها حرف Y. Yanlış olan cümlelerin altına doğrularını yazınız. والجمل الخاطئة الجمل بنشوفها خاطئة لازم نحط شو الصح منها. واحد. Güçlü yönlerimizin veya yapmakta zorlandığımız etkinliklerin farkında olmak kendimizi daha iyi tanımamızı sağlar. فإذا إنه نحن نعرف نقاط القوة اللي عنا وشو هن النقاط اللي وشو هي النشاطات اللي نحن بنحس بصعوبة بصنعها. فهذا الشيء إذا نحن تعرفنا على هدول الشغلات، إنه شو نقاط القوة عندي، شو الأشياء اللي بتصعب لي إني أقوم فيها، فهذا هيك بيساعدني على إني أتعرف على نفسي بشكل أفضل. هذا الحكي مزبوط، doğru. الجملة الثانية arkadaşlarımda dürüstlük, yardımseverlik ve benzeri özelliklere dikkat ederim. فإذا أنا بأصدقائي لازم انتبه على أنه يكون فيهم صفات الدرسلك، الصدق والياردمسيفرليك والمحبة، عفوا ياردمسيفرليك يعني إنه حب المساعدة. أكيد هدول من النقاط اللي لازم أنا انتبه عليها وقت اللي بدي اختار صديقي. فإذا هاي كمان doğru. Üçüncü cümle, okuldaki kaynakları dikkatli kullanmak sadece öğretmenin görevidir. فإذا هون عم يقولوا لنا مصادر الموارد الطاقة الموجودة في المدرسة أنه نستخدمها بانتباه فقط. هي وظيفة المعلم، بس وظيفة المعلم. خطأ، هاي مو بس وظيفة المعلم، هاي دي وظيفة كل الناس الموجودين في المدرسة. Sadece فإذا هي yanlış. Sadece öğretmenimizin değil, hepimizin görevidir. فإذا هي مو بس وظيفة المعلم، بالعكس هي وظيفتنا كلياتنا. طيب dördüncüsü, isteklerimizi, ihtiyaçlarımızı ifade ederken nezaket kurallarına uymalıyız. فإذا وقت اللي أنا بدي أعبر عن طلباتي واحتياجاتي لازم استخدم عبارات اللباقة. أكيد النزاقة واللباقة، تمام، هذا دوره. يعني مثل لطفا ورجاء ederim، هي دول كلمات. Aile büyüklerimizin istediği mesleği seçmeliyiz. فإذا أنا لازم اختار المهنة اللي إلي بحسب ما بيريدوا أهلي الكبار، يعني بحسب ما بيريدوا الأشخاص الكبار في العائلة. خطأ، أنا ما بختار مهنتي بحسب ما هن أهلي بيريدوا، بالعكس أنا بختارها بحسب مهاراتي أنا، شو فيني أقدر أعمل واهتماماتي. فإذا hayır، kendi yeteneklerimize göre bir meslek seçmeliyiz. فإذا بالعكس خطأ، yanlış. لازم استخدم، لازم اختار المهنة بحسب أنا شو المهارات اللي بقدر قوم فيها. السؤال B. Aşağıdaki cümleleri verilen kelimeleri kullanarak tamamlayınız. فإذا أكملوا الجمل باستخدام الكلمات الموجودة في الأسفل. Oyunlarda tarafsız davranmayı çalışırım. Oyunlarda في الألعاب حاول دائما أنا اتصرف بحيادية، يعني مو كون طرف منحاز لطرف ضد طرف آخر. فإذا لازم يكون tarafsız، يعني على الحياد، tarafsız. Bulunduğumuz yerin krokisi çizerken yakınlardaki önemli yerleri belirletiriz. فإذا المحل اللي أنا عم برسم له كروكي اللي هي المخطط له، المكان عم برسم المخطط له، لازم أعبر عليه أو أكتب عليه الأماكن المهمة، مثلا مثل مدخل المدرسة، غرفة المدير، شعبة A، شعبة B، هدول لازم أكتبهم فوق المخطط. أو عم برسم مخطط للشارع، مثلا بكتب إنه هون في جامع، هون في مدرسة، الأماكن المهمة، البنك فلان، هدول كلهم لازم حددهم على المخطط.
Okulda katıldığımız sosyal ve kültürel etkinlikleri özgüven sahibi olmamızı sağlar. فإذا إذا في حال نحن قمنا واشتركنا بالنشاطات الاجتماعية والثقافية اللي بتكون في المدرسة فهذه بتزيد ثقتي بنفسي. özgüven الثقة بنفسي بتعزز ثقتي بنفسي. Kurtuluş Savaşı toplumsal dayanışma ve yardımlaşmaya örnektir. فإذا حرب الاستقلال هي عبارة عن مثال عن التعاون والتضامن. هي عبارة عن التعاون والتضامن. هي مثال للتعاون والتضامن. yardımlaşma, تعاون, dayanışma, تضامن. هلا القسم J من الأسئلة. Aşağıdaki soruları okuyunuz. İkra'u el-es'ile fil esfel. Doğru seçeneği işaretleyiniz. Ve eşiru lel-icevab as-sahih. Yani هو عبارة عن اختر إجابة صحيحة. بنشوف. يلا نبدأ. çöp kutusuna atmak. Olumlu davranışlar. التصرفات السلوكيات أو السلوكيات الإيجابية المنيحة يعني çöp kutusuna atmak. الأعمال المنيحة اللي فيني يكون فيها إني أنا أرمي النفايات في مكانها المخصص في الحاوية. تمام. كانتينده sıraya geçmek. فإذا في مطعم المدرسة نوقف على الدور. arkadaşlarıma yardım etmek مساعدة أصدقائي. هون حاطين لي إسا شو ممكن نحط من التصرفات المنيحة اللي ممكن نكون فيها. yukarıdaki şekilde soru işareti yerine şimdi mümkün نحطهم محل soru işareti gelmesi gereken ifade aşağıdakilerden hangisidir? شو أي جملة من هدول الجمل موجودة تحت لازم نحطها لحتى تكون محل إشارة الاستفهام لحتى تكون من الشغلات الإيجابية السلوكيات الإيجابية اللي بقوم فيها. Arkadaşlarımızın eşyasını izinsiz almak. إنه آخذ أشياء أصدقائي من غير إذن. هي أكيد خاطئة 100%. هي معنى من الأولمlu davranışlar. هي olumsuz davranışlar. هي تصرفات سلبية خاطئة. merdivenlerden koşarak inip çıkmak. إنه اطلع وانزل على الدرج ركض. كمان هي olumsuz. yanlış ما فيني احطها هنيك. derste söz hakkı alarak konuşmak. فإذا في الدرس أنا باخذ بطلب باخذ إذن قبل ما أحكي. فإذا هذا الجواب J. محل هذه من التصرفات المنيحة. فإذا الجواب J. هلا هون aşağıdaki öğrencilerinden hangisi kaynaklarını kullanım konusunda yanlış bir ifade kullanılmıştır? فإذا أنا واحد من هدول الطلاب بخصوص استخدامنا لموارد الطاقة أعطاني جملة خاطئة. kaynaklarımızın tükenebilir olduğunu unutmamalıyız. فإذا هون عم يقولوا لنا انه مواردنا او الموارد الموجوده عندنا لازم نعرف انه نحن هاي الموارد مو انه والله ما بتخلص. لازم نعرف وما ننسى ابدا انه هاي الموارد رح تخلص. رح يجي يوم وتخلص. فنحن لازم نستخدمها بتدبير. فإذا هذا احمد اجابته مزبوطه. يعني او الجمله اللي حكاها صحيحه. Emel şu قالت kaynaklarımızı istediğimiz kadar kullanma hakkımız vardır. فإذا أنا عندي الحق إني استخدم الموارد أو المصادر بقد ما بدي بشكل مفتوح. yanlış لازم استخدمها sadece ihtiyaçlarımıza göre فقط بقدر ما أنا بحتاج. فإذا yanlış. İfade الأمل خاطئة. بس بنشوف Onur كمان شو حكى. kaynaklarımızı dikkatli kullanmak hepimizin görevidir. فإذا استخدامنا للموارد بشكل انتباهنا لاستخدام الموارد هذا وظيفتنا كلنا. هذا الحكي مزبوط. فإذا مين الحكى خطأ؟ أمل. الجواب Üçüncü soru. Aşağıdaki meslekler bu mesleklerin ve görevleri verilmiştir. أعطيني هون مهن ووظائف شو بيقوموا بهاي المهنة. Bu açıklamalardan hangisi yanlıştır? أنا واحدة منهم خطأ. يعني أعطيني المهنة وشو بيقوموا فيها. شو لازم يقوم فيها. مثلا البوليس güvenliği sağlar. البوليس وظيفته إنه يحافظ على الأمان. مزبوط. veteriner insanları muayene ve tedavi eder. الطبيب البيطري يقوم بمعاينة. veteriner يعني طبيب بيطري. veteriner طبيب بيطري
يقوم بمعاينة الناس. لا yanlış. الطبيب البيطري يقوم بمعاينة الحيوانlar. فإذا yanlış. Terzi giysi ve sökükleri diker. فإذا يقوم الخياط يقوم بخياطة الملابس. فإذا مين الخطأ؟ الخطأ هو الفيترينير. الفيترينير مو بيعاين الناس، الإنسان بيعاين الحيوانات. فإذا الجواب ب. دوت. هلا هون عم يقولوا لنا هذا الطالب شو عم يقول؟ Ben pencere kenarında أنا بجهة البنجرة على جهة الشباك öğretmenin masanın önündeki 3. sırada oturuyorum. وأجلس فإذا أنا قاعد على جهة الشباك في المقعد رقم 3 أمام طاولة المعلم. واحد، هي طاولة المعلم هون. فإذا هون طاولة المعلم، المقعد رقم 3. 1 2 3. معناته هو وين قاعد؟ في المقعد الماضي في اللون أزرق. فإذا yukarıdaki görsellere göre Çınar. فإذا Çınar هذا هو الولد اسمه Çınar. 3A sınıfındaki yeri hangi renkle gösterilmiştir؟ فإذا Çınar وين مكانه؟ مكانه قدام طاولة المعلم في الصف الثالث، يعني إنه في رقم الصف، يعني الصورة 1 2 3 في الصف الثالث هون بجهة الشباك. فإذا معناته لونه أزرق ماضي. 5. soru aşağıdaki ifadelerden hangisi arkadaşlık ile ilgili doğru ifadedir؟ إذا أن واحدة من هدول الجمل هي عبارة عن جملة صحيحة بخصوص الصداقة. Arkadaşlarımız ile sevinç ve üzüntülerimizi paylaşırız. فإذا أنا أتشارك مع صديقي الحزن والفرح. أكيد مزبوط. فإذا هي إجابة A. نشوف اللي بعدهم كمان. Arkadaşım her zaman benimle aynı fikirde olmalıdır. صديقي لازم دائما وابدا يكون انا يكون نفس الفكر، نفس الفكر، ما لازم نختلف. yanlış، مو ضروري كل الناس تكون نفس تفكير، في ناس بتفكر غير. Arkadaşımızın her istediğini yerine getirmeliyiz. فإذا arkadaşımızın her istediğini طلبات الطلب صديقي شو ما كان يكون لازم لبي له اياه، نفذ له اياه. لا مو ضروري، بجوز طلب مني شغلات مو منيحه، فانا اكيد هيك شغلات ما بنفذ له اياها. فاذا هي yanlış. فاذا الجواب A. طبعا هون باول الاسئله في هون هي الصفحه هون بخصوص البوالين. هون عنا هون hatırlatma zamanı. نسيت احكي فيها هون. hatırlatma zamanı. هون عطينا بوالين بالمصطلحات او الكلمات اللي مرقت معي في هاي الوحده، فاحنا رح نلونهم كلهم. dayanışma تضامن رح نلونها. طبعا سوسيال sorumluluk وظائفنا الاجتماعيه. كروكي اللي هو المخططات اللي بنرسمها. meslek مهنة. güçlü yönlerim. نقاط القوة olumlu davranışlar. التصرفات الإيجابية أو المنيحة. arkadaşlık, صداقة، saygı، احترام، yetenek، مهارة، meslek، مهنة قلنا. تمام. هدول كلهم من وين؟ شو فيني اقول لهم هدول كلهم شو؟ okul في اشملهم بالمدرسه كلهم. فاذا هون عم يقولوا لنا انه كل هدول المصطلحات مرقت معنا. فاذا okuldaki hayat فيني اسميها okuldaki حياة، فيني اقول انه هدول المصطلحات كلها لها علاقه في حياتنا في المدرسه. طبعا هيك بنكون خلصنا درسنا لليوم. اتمنى يكون الدرس واضح وسهل. أي سؤال فيكم تتواصلوا معي مباشرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.